السلام عليكم، شراكم؟ Ça va؟ انا لاباس، j'espère تكونوا كامل bien. هنايا حكمت الكاوكاو، حمصته مليح في ال four ورحيته، وهنايا كيلت بهدايا. اذا عندكم كيلو به، اذا ما عندكمش كيلو باي حاجة راكم حابينها، على حسب حبيتو بزاف ولا شوية. انا درت 3 كيلات كاوكاو، والسكر normalement كيلة، انا نقصت الكيلة خاطر شحال ندير باش ما يجوش بزاف حلوين. انا درت نص كيلة تاع السكر. علاش؟ لخاطر شحال ندير شوية حلوة الترك لداخل والقرفه. خلطت هادوما كامل كيف كيف، ومن بعد زدت درت لهم حلوة الترك، يجوا بزاف هايلين بحلوة الترك. واللي حبت ديرهم باللوز، اللي عندها باللوز ديرهم تاني les cigares باللوز، يجوا هايلين. سيو خلطوه كامل مليح باش يتجانس الحلوة الترك مع الكاوكاو. وهنايا شمختو ولميتو كامل بالمزهر، même pas كيلة تاع المزهر. بداو تضيفوا المزهر بالعقل بالعقل حتى وين يتلم، يجي هكذايا شغل العجينة une pâte. راني وريت لكم كيفاش كي تعبزوه بيديكم تجي شغل دويره هكا. واللي عندها الجلجلان تحب ال goût تاع الجلجلان لداخل، وحلوة الترك يعني تجي بنينه خير. ما ديروش بزاف باش ما يجوش يقهموا، وماشي شوية يجوا فارغين. انايا درت à peu près même pas مغرفه، وريت لكم المغرفه شحال درت فيها. هنا ما تلصقوهم ni بالماء ni والو، انا دورتهم برك. سيو غطوهم من les côtés، وكان ما تغلقوش les côtés يخرج la farce، تخرج شوية. وكي تحطوهم حطوهم على الغلاقه التحتاني. خرجوا لي الله يبارك، شوفوا شحال جاتني من حبه. وهنايا ماشي paquet ديول، نص، même pas، ما كاش عندي paquet تاع ديول كامل. والحبه الورقة قسمتها على زوج. تحبوا ديروا كاع الورقة تاع ديول ديروها، بصح يجوا بزاف شغل مدورين مروليين لداخل، بعد تقعدي تحوسي على la farce ما تلقايهاش. الحبة ورقة تاع ديول تقطعوها على زوج وديروها. هنايا سخنت الزيت مليح وراني نقلي فيهم على نار متوسطه من كامل نقليهم، ومن بعد وهما سخونين نحطوهم داخل العسل. لاق هما كي يكونوا سخونين العسل تكون باردة. كملت تقليتهم وعسلتهم. واللي لحقت معايا حتى لهنايا لنهاية الفيديو، ما عليك غير ديري abonner و j'aime و commentaire باش يلحقكم كامل les فيديوهات تاوعي، وصفات سهلة وسريعة. كي تكونوا تعسلوا فيهم خلوهم يقعدوا شوية بالعسل باش يشرب. ونتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله. سلام.